اشهر لاحوم بالعالم. لحم التكيه قلت ابو عامر على الدرج. شو احنا بنتين نسولف. شايفين هيك لحوم والله؟ ها حداد هذا عود انت تشاها على الدرج، عليها لحمها على الدرج في النص. وحاله ما صار هاي سوالف سيد حمزة من عقد المرافق عليها. عليكم السلام مولاي. هاي طاقم. والله هاي طاقم. خذك الخاصة احسن لك، تعال.